ما يمكن تاخذ تليفون ب 349 درهم بهذه السلاسه. شوف l'éclairage، انا هذا خدام به باش 349 درهم، 16 جيجا، 2 جيجا في شركة معروفة TCL، المعنى الحقيقي ديال الهوته. واخا الصوت ما كاينش، ما نقدرش نسكت على بحال هاد الهوته. شوف السلاسه، شوف، اللهم بارك، شوف l'éclairage، شوف، واحسن من les écrans ديال AMOLED اللي كاينين في بزاف ديال التليفونات. السلاسة ما تهضرش عليها كاع، تليفون هربان. شوف اخويا، شوف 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 l'éclairage ديالو، شوف السلاسه، ما كيجيبش ال retard كاع ولو ثاني. عنده design ديال l'Apple، ملمس ديالو كاربون، اللهم بارك، غني عن التعريف. TCL 349، عندك ما عندكش، اجي خذ تليفون من smartphone، تليفون جديد عمره ما خدم. ها ها عندك غتاخذ، ما عندكش هي غتاخذ هوسه. والمعنى الحقيقي ديال الهوسه كنعاودها لك، راه غتعرفوا مع smartphone. راه تليفون خطير وكيخدم télécommande ديال من الفوق. خدم غير التليفون في دارك، ما تعاودش تخدم شي télécommande. انا télécommande الفوق وديال السفلي وديال اللاكب كلهم يخدموا لك بهذا التليفون. نوكيا ما فيها لا واتساب لا فيسبوك لا حتى شي لعبه، وكتاخذها ب 400 600 درهم. 349 درهم، الاندرويد ديالو كي télécharge كلشي، فيسبوك، لعب بيه فري فاير، بابجي، قصر به كي بغيتي، ديرو ثانوي ولا عطية للميمه ولا الوالد يتفتح به. تليفون صبان ورد مطرقه، نضربوها انا وياك وما يتهرس. الصح والمتانه. و TCL راه ضروري ما غيكونش واحد في عائلتك، لما كنتيش انت عندك شي ثلاجه، شي تلفازه، شي حاجة électroménager ولا électronique ديال TCL، غنية عن التعريف، ما نهضروش عليه. ها هي خويا، 16 جيجا، 2 جيجا في la RAM، الاندرويد ديالو كي télécharger كلشي، والسلاسه ما نهضروش عليه. تليفون خطير، راه ما يمكنش هاد السلاسة هذا بهاد الثمن. انا خويا التليفون راه اللهم بارك، اللهم بارك. شوف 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 l'éclairage ديالو كي داير، شوف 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 ليا حكيمي كيفاش كيبان. شوف اخويا، شوف، اللهم بارك. ترى ما يمكنش التليفون بهذا الثمن هذا ويعطيك هذا الاداء هذا. العظم ديالو، ال carénage ديالو، كيخدم télécommande ربان، كيجيب الزاجه ديالو الحمايه، جديد jamais activé، ب 349 درهم ومن شركة معروفة اللي هي TCL. خويا الدرويش، خوتي ولاد الشعب، اللي عندك budget محدود وباغي تليفون واعر وبثمن مهوت، راه ثمن ما يمكنش، 349 درهم غتاخذ به تليفون. كاع جميع التعابير وجميع الحويجات اللي تقالوا قلالين في حقه. بهذا الثمن ما عندكش شي حاجة ما تاخذ ما احسن منه، خصوصا هو فيه هذا ال qualité. اذا على بركة الله الخوت، ما تضيعوش الفرصه. المحل ديالنا كيتواجد مدينة طنجه، كنديروا la livraison في المغرب كامل، فيما كنتي وصلك التليفون ديالك بضمان وامان. تليفون jamais activé، انا شخصيا خدام بها، هو TCL. دا تليفون كبير ماشي صغيور في الشده، l'éclairage ديالو هربان، اللهم بارك، 4G ماشي 3G، carte SIM ماشي ويفي، كلشي en marche، كلشي في امان الله وحفظه. اللي بغى يتواصل معنا، كنديروا la livraison في المغرب كامل. فرح وليداتك، فرح الناس اللي عزيز عليك وباقل ثمن. يعني ما نقولش لك مثلا تفرح ولدك صغيور او لا بنتك او لا جداتك او لا شي واحد عزيز عليك خدام عندك برا 500 درهم، 600 درهم ولا 1000 درهم، بالضرورة مع smartphone. 349 درهم غتاخذ تليفون هوته تقدر تفرح به بزاف الناس و qualité ممتاز، qualité راه صبان ورد، اللهم بارك. على بركة الله، المحل كيتواجد مدينة طنجه، كنديروا la livraison في المغرب كامل. تحياتي لكم والسلام عليكم.